Now we are going to discuss the drug therapy of cough. Before talking about cough therapy, we have to remember some definitions. First, that cough is a physiological protective reflex, as we all know, through which excessive bronchial secretions, examples of mucus, or any foreign body are expelled outside the respiratory tract. It occurs due to the irritation of different cough receptors present mainly in the respiratory passages, or may be present outside in the esophagus, in the heart, or ears. The cough reflex, as we all know, is controlled by the cough center in the medulla. لما بنيجي نتكلم على الكف لازم نفتكر ان دي حاجة مهمة الجسم بيحاول يتخلص بيها من شيء عامل irritation للريسبيراتوري تراكت. يعني هو عرض الجسم متعب بس هو عرض الجسم بيحاول بيه يتخلص من حاجة عامله له irritation. اللي بيحصل ان احنا عندنا في كف ريسبتورز منتشرين في حتت كتيرة، بس طبعا منتشرين بكثرة في الريسبيراتوري تراكت. في حاجات كتيرة ما بيحصل لها irritation بيبقى الريفلكس بتاعها ان يحصل كف. حاجات ريسبتورز موجودة في الاسوفيجس، موجودة في الهارت، موجودة في الاير. كل الحاجات دي ممكن لما يحصل لها irritation كل ده يبعت impulses توصل للكف سنتر فتعمل لك ايه؟ الكف. بس طبعا الاساس موجود اكتر بكتير في البرونكيال تري. فزي ما احنا شايفين لو انا عندي الريسبتورز منتشرة في اماكن كتيرة، طبعا مينلي في الريسبيراتوري تراكت بس ممكن تكون موجودة في حتت خارجية، كل دي لما بيحصل لها irritation بتبعت عندي للكاف سنتر اللي موجود في المظلة عشان تنبهه ان عندها مشكلة، فيرجع هو يبعت الاستيميوليشن للانتركوستال ماسلز والدايفراجم عشان يبتدي يحصل عندي الكاف ريفلكس عشان يكسبل الحاجة اللي عاملة مشكلة عندي في الريسبيراتوري تراكت. Accordingly, we have two places that are involved in the cough: the peripheral part and the central part. And so because of this, the drugs used for treatment of cough are either acting peripherally or centrally. ونتيجة ان احنا عرفنا قصة ازاي بيحصل الكف واماكن الريسبتورز وان في حتة هي في الريسبيراتوري تراكت لما بيحصل لها irritation هي دي تبعت للكف سنتر، فبقى عندنا اكيد الناس لما جت تفكر في علاج الكف فقال لك يا اما هنستخدم ادويه تشتغل على الحته البريفرال دي، يا اما حاجه تانية تكون بتشتغل على الحته السنترال. قبل ما نبتدي نعالج الكف لازم نبقى حاطين في دماغنا حاجه مهمه جدا. اولا احنا في عياداتنا لازم هنشوف الكف سيمتوم ده بكثره، فلازم تبقى اورينتد وتبقى واخد بالك انت المفروض هتتعامل مع ايه. ففي سؤالين مهمين جدا لازم تحطهم في بالك وانت بتتعامل مع البيشنت اللي عنده كف. اول سؤال انك لازم تيجي تسأله على الديوريشن، ابتدت امتى عنده الكف دي. مهم قوي ان انا اعرف الديوريشن، لان according للقصة دي انا هقدر توجهني او هقدر احدد انا رايحة في انهي اتجاه. فلو العيان بتاعك جه قال لك ان هو عنده الكف ابتدى بقاله تقريبا مثلا اقل من 3 اسابيع، فدي بنسميها acute cough. most probably ان بيبقى الاكيوت كاف ده بيبقى نتيجة ان انا عندي infection هو ده اللي عامل لي irritation، فده ممكن usually guide me ان انا ممكن الاتجاه ان انا اعالج الانفكشن ده عشان اعالج بيه الكاف. لكن لو العيان بتاعك جاي بيقولك لا يا دكتور ده انا عندي الكاف بتحصل لي تقريبا بقالها دلوقتي 2-3 او بقالها مثلا 6 اسابيع او whatever، فلا احنا كده بنتكلم على قصة تانية خالص. احنا بنتكلم على حاجة اسمها كرونيك كاف. الكرونيك كاف دي عادة بتحصل في patients ممكن يكونوا heavy smokers، فلازم تبقى واخد من البيشنت بتاعك good history، او ممكن يكون العيان عنده مرض تاني هو اللي مسبب ان يحصل له كف زي البرونكيال ازمة اشهر حاجة ممكن تعمل لك كف، او العيانين عندهم COPD، او العيانين اللي عندهم GERD الريفلكس
اللي بيحصل عندك، فممكن ده يعمل irritation للاسوفيجس فيبتدي يحصل معاه كف. ممكن في ناس تانيين بيبقى عندهم امراض مثلا تانية زي راينوساينسايتس، كل ده برضو ممكن يؤدي ان يحصل له كف. او حاجه مهمه تانية، بما ان احنا في الفارماكولوجي لازم نبقى واخدين جود هيستوري من الدراجز، واحنا عارفين ان حاجات كتيره في الادويه بتعمل لي كف، فممكن اخد لازم جود هيستوري اشوف ايه اللي ممكن يكون هو اللي مسبب لي كف او عامل اريتيشن للبيشنت. اشهرهم الايس انهبيتورز، فلازم ابقى واخده بالي ايه الكوز بتاعي، فده بيجايد مي اللي هو الديوريشن بتاع الكف ده بدا امتى. ده اول سؤال مهم عندي. تاني سؤال مهم عندي اني لازم ابقى عارفه ايه هو التايب اوف كف. يبقى تاني سؤال هنبتدي بيه هو التايب اوف كف. يعني ايه تايب اوف كف؟ يعني لازم تسال العيان بتاعك الكحه دي نوعها ايه، is it dry or wet or productive. احنا بنسميها، بنيجي نساله تقول له الكحه بتاعتك ناشفه ولا بيجي فيها بلغم sputum. دي مهمه بالنسبه لي، طبعا مهمه جدا، لان according للقصه دي انا هحدد انواع الادويه اللي انا هستخدمها. لان احنا عندنا دراي كاف بنستخدم لها مجموعه من الدراجز اسمهم انتي تاسيفز. فلو انا بتكلم على الانتي تاسيفز دول شغلتهم الاساسيه ان هم هيعملوا لي سبريشن للكف، هيحاولوا يوقفوا الكف. في حين ان لو العيان بتاعي عنده برودكتيف كف يبقى انا هستخدم مجموعات تانية من الادويه اللي هي اسمها ميوكوليتيك دراجز او اكسبكتورنت دراجز. في عندي حاجه اسمها ميوكوليتكس من اسمها بتعمل لايسز للميوكوليتكس، يبقى هنا دي شغلتها بتدوب السبيوتم، بتحاول تخليه يبقى مور ايزلي يفك من بعضه عشان اقدر اعمله اكسبل بمنتهى السهوله. طب مين بقى اللي بيساعد على الاكسبل ده؟ حاجه اسمها اكسبكتورنس، طارده للبلغم. يبقى انا السؤال ده مهم جدا بالنسبه لي للبيشنت، لان اكوردنجلي انا هشوف انا هستخدم حاجه انهي انواع من الادويه اللي هستخدمها. يا اما لو هي دراي كاف يبقى انا هستخدم انتي تاسيفز، لكن لو هي برودكتيف كاف يبقى انا هستخدم يا اما ميوكوليتكس او الاكسبكتورنت دراجز. طب هل ينفع ابدل حاجه من حاجه مكان دول؟ لا طبعا. يعني لو انا عندي عيان عنده دراي كاف وانا رحت اديت له حاجه من اللي بستخدمها في البرودكتيف كاف يبقى ده كده بيضر العيان. ونفس الكلام لو انا العيان عندي عنده برودكتيف كاف في سبيوتم واروح اديله حاجه انتي تاسيف يعني تمنع ان هو يحصل له الكف، يبقى معنى كده اهو ان انا بجمع السبيوتم زياده. فعشان كده مهم قوي ان انا اعرف التايب اوف كاف اللي انا بتعامل معاه. وبعد ما بنسأل العيان بتاعنا السؤالين المهمين دول، فده بيخلينا خلاص احنا عرفنا تقريبا ايه السبب اللي عندنا او ايه اللي هيكون مسبب للكحة، وبالطريقة دي ممكن start to manage the cough. لو انا عندي سبب انا قدرت احدده فعلا فخلاص هبتدي الاول اتريت الكوز، وبعد كده اهو انا كده ممكن هستخدم حاجات تساعد بقى كمان الكف ان هي to be resolved، اللي هم اللي بنسميهم النون سبيسيفيك تريتمنت زي ما قلناهم، اللي هم الانتي تاسيفز الميوكوليتكس والاكسبكتورنتس. وخاصه زي ما احنا عارفين لازم نبقى واخدين بالنا الكاف ده ممكن بيكون بيضايق العيان جدا ويعمل له مشاكل. تلاقي العيان جاي يقول لك انا مش عارف انام، حاسس على طول ان انا ممكن مع الكاف ده يبتدي يحصل له انكونتيننس. طبعا ممنوع لو عيان مثلا داخل يعمل سيرجري بالذات مثلا حاجه في الاي او كده ان يكون عنده كف، فلازم هنكون مستخدمين الحاجات اللي هتعمل كنترول للكف او اللي هم النون سبيسيفيك تريتمنت. ودي شويه اكزامبلز للحاجات اللي احنا هنبتدي نتكلم فيها النهارده في المحاضره بتاعتنا، اللي هي الحاجات السبيسيفيك. احنا الحاجات السبيسيفيك دي تقريبا هندرسها مع بعض، خدنا فيها حاجات في الادرينرجيك زي الحاجات اللي هي بتاعت الديكونجستنس او البرونكو دايليترز، دول هناخدهم ان ديتيلز بقى في التريتمنت بتاع البرونكيال ازمه. وفي عندنا حاجات اللي هي النون سبيسيفيك اللي هي مخصوصه دي بتاعت التريتمنت اوف سيمتوم اللي هو الكف. زي ما اتفقنا فور دراي كاف هنستخدم حاجات انتي تاسيف سواء تشتغل بقى سنترال، اتفقنا ان هي الحاجات هتشتغل يا اما سنترال يا اما هتشتغل بريفرالي. في عندنا حاجات زي الدextromethorphan ده يعتبر سنترال، في عندنا حاجات المينثول ده بريفرال، دي كلها انتي تاسيفز هناخدها مع بعضينا. في عندنا الميكوليتكس اللي هم قلنا مذيب للسبيوتم، وفي عندنا ايه الاكسبكتورنتس اللي هي حاجات هتساعد على طرد السبيوتم. First, we are going to discuss the antitussive drugs, either centrally or peripheral acting.
لما نيجي نتكلم على الانتي تاسيف دراجز لازم نذكر ان اول انتي تاسيف دراجز استخدموا هما الاوبيويد دراجز. طبعا هي ادويه قويه جدا بتشتغل تعمل سبريشن هايل للكف، بس بيحصل معاها طبعا ديبندنس عنيف. كان اشهر واحد من الادويه دي دواء اسمه الكودايين، ونتيجه ان الكودايين الناس كانت بتستخدمه في كانتي تاسيف دراج، بس لقوا بيحصل معاه ديبندنس جامد، وكتير من الريبورتس ذكرت الديبندنس اللي بيحصل معاه. فعشان كده ابتدى دلوقتي ما يستخدمش كانتي تاسيف دراجز، بنستخدم ادويه تانية شبيهه ليه بس من غير الايفكت بتاع الديبندنس اللي بيحصل مع الكودايين. فابتدت تطلع ادويه تانية شبه شويه الكودايين ان هي بتعمل سبريشن للكف، بس بنحاول نقلل فيها السايد ايفكتس بتاعه الكودايين، واهمها الديبندنس. الكودايين كان بيعمل ديبندنس شديد، كان طبعا اقل من المورفين لكن كان ستيل بيحصل معاه ديبندنس. كان بيعمل كونستيبيشن، ممكن يعمل ريسبيراتوري ديبريشن. فالادويه الجديده ممكن تكون اللي احنا بنستخدمها دلوقتي كانتي تاسيفز بتشتغل سنترالي، ممكن تكون ليها شويه ميكانيزمات اوف اكشن شبه شويه الكودايين، بس مينلي بيبقى الايفكت بتاعها بنحاول نقلل السايد ايفكتس بتاعه الديبندنس فيها، وتكون بنفس الايفكت بس without السايد ايفكتس. فتعالوا نبتدي مع بعض كده اهو. اول حاجه عندنا هنبتدي بالسنترال انتي تاسيفز. اما نيجي نتكلم على السنترال انتي تاسيفز عندنا احنا هناخد 3 اكزامبلز منهم. اشهر واحد واول واحد واهم واحد هتلاقوه في حاجات كتيره من اللي هتستخدموها من الادويه الانتي تاسيفز عندنا دواء اسمه ديكستروميثورفان. الدكستروميثورفان ده طبعا بما انه سنترال يبقى اكيد هيكروس البلاد برين بارير. الميكانيزم اوف اكشن بتاعه احنا قلنا الحاجات اللي بتشتغل كانتي تاسيفز عاده بتشتغل سنترال هتلاقيها ليها شويه ليها دعوه بالاوبيويد، بتشتغل اوبيويد ريسبتور ليها افكت زي الايه زي الكودايين. فعشان كده هي هتلاقي الايفكت بتاعها ان هي بتاكتيفيت سيجما تايب سيجما 1 اوبيويد ريسبتور، وكمان لقوا ليها ايفكت على حاجه اسمها ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتور اللي هو بنسميه نامدا ريسبتور، فبيشتغل عليها ك non competitive antagonist. فده بيؤدي لسبريشن للكف. وزي ما اتفقنا احنا قلنا مشكله الكودايين كانتي تاسيف دراج طبعا قوي جدا، بس كان بيحصل معاه ديبندنس، بيحصل معاه ريسبيراتوري ديبريشن، كان بيحصل معاه كونستيبيشن. فاحنا بالنسبه لنا مهم جدا في اي دواء تاني لما نكون احنا عايزين نستخدمه كانتي تاسيف دراج ان يكون السايد افكتس دي فيه اقل بكتير. فعشان كده احنا بنقول ان هو بيعمل بريفيرد للكودايين عشان هو بيقلل فرصه ان يحصل ديبندنس. الكونستيبيشن والريسبيراتوري ديبريشن معاه بيبقى اقل بكتير طبعا، بس اللي بيحكمنا ان احنا نكون شغالين بالانتي تاسيف دوز، مش حد يستخدم جرعات عاليه، ممكن ساعتها يحصل ايه مشكله من القصه دي. السايد ايفكت الاساسي اللي عندنا اللي ممكن يحصل معانا هو الهالوسينيشنز، هي دي اللي ممكن تحصل معايا في الدكسترو. اما يجي نتكلم على الدواء التاني اللي عندنا اللي ممكن برضو بيشتغل كسنترال انتي تاسيف دراج، فهو دواء اسمه فولكودين. ومن اسمه هو فعلا شبه الكودايين شويه، هو سيمي سينثيتك ديريفاتيف منه. الميكانيزم اوف اكشن بتاعه هو برضو بيعمل ديبريشن للكاف سنتر في الميدالا، فعشان كده بيعمل لنا سبريشن للكاف. اهم سايد ايفكت ليه هو انه بيعمل سبيوتم ريتنشن. اخر مجموعه عندنا هنذكرها بتشتغل ك سنترال انتي تاسيفز هي الانتي هيستامينز، ودول احنا كنا درسناهم قبل كده مع بعض في الاوتوكايدز. فاحنا عارفين ان هم بيشتغلوا كالانتي هيستامينز، هم H1 ريسبتور انتاجونست، اوكي، وبيعملوا ليهم ايفكتس كتيره من ضمنها ان هم بيعملوا سبريشن للسنترال كاف ريسبتور، وعشان كده بيوقفوا برضو بيعملوا سبريشن للكاف. بس برضو نفتكر مع بعض احنا كانت الانتي هيستامينز دي كان عندهم مشاكل ان هم بيعملوا ايفكت على other autonomic receptors زي الالفا والماسكارينيك ريسبتورز، فعشان كده كان من ضمن السايد ايفكتس الشهيره بتاعتهم ان هم ليهم انتي كولينرجيك او اتروبين لايك سايد ايفكتس. يبقى احنا كده خدنا 3 مجموعات او 3 اكزامبلز صغيرين لادويه بتشتغل كانتي تاسيفز.
اللي هو من اول حاجه الدextromethorphan، تاني حاجه الفولكودين، تالت حاجه مجموعه الانتي هيستامينز. دول كلهم بيشتغلوا centrally. طيب احنا كده خلصنا الحاجات اللي هي كانت بتشتغل سنتري. هناخد اكزامبل واحد بس للحاجات اللي ممكن تشتغل كبريفرال انتيتاسيفز. وما ننساش انتيتاسيفز احنا بنتكلم على الدراي كاف. فهتلاقي حاجه منتشره جدا اللي هو بنستخدم الفولاتايل اويلز. الفولاتايل اويلز دي الميكانيزم اوف اكشن بتاعها ان هي تعمل ديمالسنت ايفكت. يعني ايه ديمالسنت ايفكت؟ ديمالسنت ايفكت معناها كانك بتبقى حاجه ملطفه للبرونكيال تري من جوه. ان هي بتعمل ايه؟ لان هي بتيجي على الجلاندز وتعمل لها ستيميوليشن انها تزود الميوكس سكريشن. فالميوكس ده بيشتغل او يغطي البرونكيال تري من جوه فيقلل شويه الاريتيشن. كانك حطيت على زي ما بنحط مثلا لو انا عندي جرح كاني احط له حاجه ملطفه عليه فيقلل شويه الاريتيشن اللي فيها. فده بيقلل شويه الكاف بتاعنا. السايد افكتس طبعا الشهيره ليه انه ممكن شويه يعمل لك شويه سيجرز، يعمل لك كوما. ده طبعا ده لو انا استخدمت كميات كبيره من من الفولاتايل اويلز. طبعا دي احنا بنعتمد على حاجه طالعه والعيان بيشمها. في حاجه منتشره قوي تانية هتلاقوها زي الستيم برضو الناس بتستخدمها. اوكي، فهنا عندي الفولاتايل اويلز احنا مدين اكزامبل ليها اللي هو المينثول. مين ميكانيزم اوف اكشن ليها اللي هو الديمالسنت ايفكت. اطلع ميوسين يغطي البرونكيال تري فكانه بيعمل تاثير ملطف على البرونكياي بقى عندي من جوه، ما يبقاش عندي فيه اي irritation. Now we are going to give examples of drugs used for treatment of productive cough. As we mentioned before, we will use either mucolytic drugs or expectorants. We will start by the mucolytic drugs, which as we mentioned before, they lead to lysis of the mucus. They decrease the viscosity of the bronchial secretion, so they potentiate the expectorant effect. اما هنيجي نتكلم على اول دراجز من الميوكوليتيك دراجز، عندنا دوايين مهمين قوي اللي هم الكاربوسيستاين والاسيتايل سيستاين. هما الاثنين بيشتغلوا بنفس الميكانيزم اوف اكشن، ان هما بيعملوا بريكنج داون للداي سلفايد بوند اللي هي مخليه الميوكس بيبقى سيك بالمنظر ده، يحولوها يكسروها عشان يبقى الميوكس بتاعي مور ثين. فده يسهل لي ان هو يحصل له اكسبكتوري، اقدر اطرده من من البرونكيال تري. وليهم برضو شويه ميكانيزمات لطيفه ان هم ليهم شويه انتي اوكسيدنت ايفكت وبرضو انتي انفلاماتوري ايفكت. فدي تعتبر حاجات فيفوربل عندي برضو كميكانيزمات اوف اكشن. بس المين سايد ايفكتس بتاعتهم ان هم بيعملوا حاجه اسمها انجيوديما. الانجيوديما دي تايب اوف الرجي، بيحصل عندك اديما عندك في الحته بتاع اللور بارت بتاع الماوث والثروت، وممكن يوصل للحته المدخل بتاع التراكيه. كل الحته دي تبقى ادامتس فممكن يحصل معاها سافوكيشن. فدي عشان كده بتبقى حاجه خطيره وفيتال. فممكن لازم العيان بتاعنا نبقى واخدين بالنا قوي من القصه دي. بيعمل بيورايتس او برضو ايتشنج اللي هي نفسها نفس المعنى. وعندي برضو بيعمل شويه بريفرال اديما. احنا كنا سمعنا عن الاسيتايل سيستاين ده قبل كده في التريتمنت بتاع الباراسيتامول توكسيستي، عشان نفتكر مع بعض ان هو كان ده بيقدر يسبلاي الليفر بالاس اتش جروب عشان تقدر تكومباين مع الباراسيتامول ميتابولايت، فيقدر يساعدني في علاج الباراسيتامول توكسيستي. الاثنين اكزامبلز اللي فاضل لنا في الميوكوليتيك دراجز، احنا واخدين اكزامبلز صغيرين في الادويه بتاعه الكف، يعني هناخد الاكزامبل دول كمان اللي هما الامبروكسول والبروموهكسين. دول بيشتغلوا برضو كميوكوليتيك دراجز. زي ما اتفقنا هما الشغلانه الاساسيه بتاعتنا ان احنا هنحاول تو بريك داون ميوكوبوليساكرايدز. فالاثنين بيعملوا كده اهو عشان يحاولوا يخلوا السبيوتم بتاعنا less viscous thin، and ده بيعمل بروموشن الكليرنس بتاعه وبيبقى more easy to be expectorated. هما بيختلفوا مع بعض في ان هما بيعملوا القصه بتاعت السايد افكتس بتاعتهم. الامبروكسول مينلي بيعمل difficulty في البريدنج وشويه allergic reactions. البروموهكسين هيبقى يعمل لك pain وشويه في الابر بارت بتاع الاستومك. اهم واشهر حاجه في الميوكوليتيك دراجز هو الاسيتايل سيستاين، والقصه بتاعت الدايسلفايد بوند هي دي لازم نبقى فاكرينها كويس. ونفتكر برضو ريليشن مع الباراسيتامول توكسيستي عشان نبقى مجمعين الادويه مع بعضها.
لما نيجي نتكلم على الميوكوليتيك دراجز، احنا اتفقنا ان هم هنستخدمهم في البرودكتيف كاف، بس ده برضو ليهم other uses، فدي مهمة لازم نبقى عارفينها. ممكن استخدمه في علاج الازمه او الناس اللي عنده ازماتيك، لان دول ناس احنا عارفين بيبقى عندهم كمان كف، فده ممكن استخدمه في البيشنت دول. زي ما قلنا ممكن استخدمه في العيان اللي عنده سي او بي دي، ممكن العيان اللي عنده pulmonary cystic fibrosis where في second mucus accumulated في اللانجز، فيبقى ده ممكن يساعدني اتخلص منها. في البرونكيكتيزيس كان برضو مستخدمه. برونكيكتيزيس احنا عارفين ان هي permanent enlargement في اللانجز of الاير ويز بتاعت اللانجز، ومعاها accumulation كمان للميوكس، فده هيساعدني ان اتخلص منها شويه. في الكير بتاع التراكيوستومي اللي هي الانبوبه اللي الناس بيبقوا مركبينها في التراكيه عشان تساعدهم على التنفس، فدي كتير منها بيبقى فيها ممكن الميوكس يقفلها، فعشان كده لازم بنستخدمه عشان يساعد على التخلص من الميوكس فما يحصلناش انها تتقفل. وزي ما قلنا قبل كده دي حاجه مهمه، الاسيتايل سيستين بستخدمه في الباراسيتامول توكسيستي، دي ما تتنسيش معايا انها شيء مهم جدا. احنا دلوقتي هيفاضل لنا المجموعة اللي اسمها الاكسبكتورنتس، وزي ما اتفقنا اللي هي دي المجموعة الطاردة للبلغم، expectorant for the mucus. هناخد اول اكزامبل، عندنا دواء اسمه جوافنسين. جوافنسين ده زي شغل بقيه الاكسبكتورنتس، ما شغلتهم ان هم بيليكوفاي السكريشنز، البرونكيال سكريشن، وبينكريز الفوليوم. علشان اما بتنكريز الفوليوم كانك بتخلي بتعمل مور اريتيشن سنه صغيره عشان تخلي اللنج تعمل ريفلكس انها تعمل كف، فتطرد الاسترتش ده بيخليها انها تساعدها انها بعد كده تعمل كف فتطرد السبيوتم من اللنجز. فهي الشغله الاساسيه بتاعتها بتنكريز الفوليوم وتديكريز الفيسكوسيتي بتاعت السكريشن اوف تراكيه اند البرونكاي، وبتزود لك كمان السيلري موفمنت، فبتساعد على ان الميوكس يتحرك لفوق عشان يطرد من اللنجز بتاعتها. طبعا السايد افكتس بتاعتها شويه حاجات بسيطه، ديزنس، دراوزنس، هيدك، مش عارف، وشويه ستومك بين. الدواء التاني عندنا من مجموعه الاكسبكتورنتس المنثول. طبعا احنا عارفين من منثول يعني نعناع، اوكي. فده بيقول لك aromatic substance، يعني كلمه aromatic substance هي volatile oils اللي هي بتبقى متدوبه في الووتر فيبر، فده بيساعد على الاوبننج بتاع الاير ويز، وبرضه نفس الكلام بيقلل الكف ويساعدك على ان يحصل اكسبكتوريشن للسبيوتم اللي عندنا جوه. اوكي. السايد افكتس بتاعتها لو استخدمناه بكميات كبيره ممكن يعمل شويه سيجرز وكوما، وايه ممكن تؤدي الى ان يحصل عندنا دث. طبعا الحاجات اللي احنا كنا بنتكلم فيها اللي فاتت دي كلها، احنا كنا بنتكلم عن الحاجات اللي هي نون سبيسيفيك تريتمنت اللي هي بتعالج السيمتوم بتاع الكف. لكن احنا زي ما اتفقنا ان احنا في عندنا حاجات سبيسيفيك الحاجات اللي بنستخدمها في التريتمنت بتاع الكوز اوف ذا كف. زي ما اتفقنا في عندي حاجات اسمها برونكو دايليتورز، دي اقدر استخدمها في علاج البرونكيال ازمه، واحنا هناخدهم ديتيلز في البرونكيال ازمه، زي البيتا 2 اجونست تايوفلين. Same apply for the decongestants. They were previously discussed in the adrenergic section. They are used as specific treatment for the cause of the cough. Examples are the ephedrine and pseudoephedrine. They are previously discussed in the adrenergic section. دي اخر حاجه عندنا، وحاجه مهمه جدا هي الكاف ثيرابي اللي كونترا انديكيتد في التشيلدرن، لان احنا اكيد ده هنقابلهم كتير قوي، فلازم نبقى واخدين بالنا ايه الحاجات اللي احنا ما يفضلش ان احنا نستخدمها في الاطفال. عندنا اول حاجه الدextromethorphan والفولكودين، لازم نبقى واخدين بالنا ان احنا قلنا هم كويسين احسن بكتير من الكودايين، وان هم ما بيعملوش respiratory depression زي الكودايين، ما بيعملوش constipation زي الكودايين، ما بيعملوش الديبندنس. بس ناخد بالنا الكلام ده لما بنكون بنستخدمه في دوزز مظبوطه، لكن لو انا عندي في اي تشينج ممكن يحصل في الدوز او كده، وده بالذات هيأثر اكتر في الاطفال الصغيرين، فممكن يدخلني في respiratory depression. نفس الكلام الانتي هيستامينز، احنا عارفين ان هم من الحاجات المشهوره ان هم بيعملوها اللي هو سيداتيف ايفكت، لكن لما نرجع للانتي هيستامينز لما كنا خدناها في الاوتوكايز نفتكر كده اهو ان احنا كان ممكن يحصل رياكشن مختلف في شويه من الاطفال الصغيرين، فممكن يعمل لك بارادوكسيكال اكسايتمنت في الاطفال، وممكن يعمل فيه مشاكل مع الاطفال بالذات. فعشان كده حتى الانتي هيستامينز مع ان هنلاقيهم كتير في ادويه البرد وداخلين فيهم على اساس يدوك شويه سيداتيف ايفكت، لكن في الاطفال الصغيرين ما يستحسنش ابدا ان احنا نستخدمهم.
الجوافنسين احنا لسه قايلين دلوقتي ان هو واحد من الادويه كويسه أو في الاكسبكترنس، بس قلنا ليه شويه سايد افكتس ديزنس والكلام ده، وطبعا ده غير مستحب في الاطفال الصغيرين. السودو ايفادرين والفينايل افرين نفس الكلام، غير مستحبين ان احنا نستخدمهم في الاطفال. فلازم نبقى واخدين بالنا من الليسته دي، ان احنا في التعامل مع الاطفال في ادويه الكحه نبقى واخدين بالنا منها دي الدراجز. اخر حاجة عندنا ده اكزامبل موجود عندنا في الكتاب، جدول ظريف جدا لازم نبص عليه، اللي هما الكاف ميديكيشنز الموجودة في مصر، فنبقى عارفين الدواء اسمه ايه وايه المكونات بتاعته وبتعمل لنا ايه بالظبط. فبصوا عليه كويس ونقراه ونبقى واخدين بالنا من الحاجات الموجودة عندنا في الكتاب ده جدول مهم وظريف قوي. شكرا جزيلا.